مرحبا. إذا كنت باحث جديد أو طالب دكتوراه سنة أولى، فهذا يعني لابد أن تستعد، لأنك مقبل على مرحلة فيها نقلة نوعية في مستوى التعليم، ومثل ما دايما أقول أمامك منحنى تعليمي شديد الانحدار. And that's why I decided to make these videos، لأني أتمنى أنقل الفائدة للفريش researchers. بس قبل ما أكمل لابد أعرفكم عن نفسي. أنا طالبة دكتوراه، اسمي شذا. If you're interested a research interest حقي في renal and research studies باستخدام تقنية نسميها contrast enhanced ultrasound. هذا الكليب تحديداً راح يتناول موضوع ال IT skills، the most common أو essential softwares اللي يحتاجها أي باحث. بداية راح أتناول تطبيقات أو برامج الcommunication. I cannot emphasize this enough، لأن مرحلة الدكتوراه مختلفة عن بقية المراحل بأنه ما فيها منهج دراسي ولا فيها خطة، وإن كانت في خطة غير واضحة وقابلة للتغيير. لذلك راح تحتاج إلى التواصل مع سواء مع مشرفك أو إذا كان بحثك في team work فراح تحتاج تتواصل مع أعضاء الفريق. It's really important، يعني lack of communication يؤدي إلى ضياع وتأخر وتعطيل في الدكتوراه. Well, first and foremost جدا تواصل تقليدي اللي هو عبر الإيميل. عادة إذا كنت تبع الجامعة راح يكون عبر الأوتلوك. والحلو في الإيميل أول شيء توثيق. I cannot emphasize this enough، لأنه حتى هم الجامعة يعتبرون الإيميل توثيق في حال احتجت evidence لاحقاً لما تطلب مثلاً تمديد أو أياً كان. الشيء الثاني أحياناً الإيميل يكون أوضح لك لأن النص مكتوب أمامك ويمكن ترجع له أكثر من مرة. شيء ثاني الأوتلوك كذلك عندهم الكالندر invites ويستخدم بشكل جدا شائع. يعني من تتفق مع الشخص تلقاه يقول لك okay please send me calendar invite. You have to master this. It's straightforward but you have to master it. هذا فضلا إنه more professional. يمكن بعض team members ما يفضل التواصل عبر الجوال. So yes, email. ثاني برنامج برضو من مايكروسوفت راح يكون OneDrive. OneDrive هذا secure storage cloud أو سحابة لتخزين الملفات خاصة الconfidential منها. However يمكن لازم تكون مع الجامعة التابعين لها لأنه قد يكون لهم policy مختلف في حفظ الداتا السرية. OneDrive عندهم خاصية أخرى اللي هي sharing. Again, if it's confidential and you need to share it with your supervisor ولا team member يكون عنده access للOneDrive فتقدر تعملها sharing من خلال الOneDrive. ثالث تطبيق برضو من مايكروسوفت والغني عن التعريف وورد، لكن أنا ذكرتها في الكوميونيكيشن سوفتويرز هنا لأنه في features حق الكولابوريشن، فما راح أدخل بالتفاصيل حاليا. ممكن أسوي لاحقا فيديو عن هذا الموضوع، لكن ممكن تكتب أنت وزميلك بنفس الوقت في نفس ملف الفايل، فهذا يعتبر definitely communication software. لكن اللي أنا حابة أعلق عليه تحديدا هنا اللي هو tracked changes، وأفترض أنه ممكن الغالبية تعرف هذه الخاصية، لكن للي ما يعرفها don't feel behind. فالtracked changes لما تكتب مثلا مسودة أولى لنص معين ترسل لدكتورك تلقائيا يشغل الtracked changes أو تتبع التغيرات. I'm not sure صراحة عن المسمى بالعربية، لكن يسوي التتبع
وبالتالي أي تغيير يسويه على الملف أنت تقدر تعرف، يعني تعرف وش سوى بالضبط، سواء يعني حذف كلمة، أضاف كلمة، أو أضاف تعليق إلى آخره. كل هذا يمكن تتبعه. وبالمقابل لما يرجع الملف لك، وبالتالي يصير دورك تضيف تعليقات، وممكن بعدين ترسل نسختين، نسخة بالتعديلات وكل شيء، بحيث يعني هو يعرف أنت وش سويت بالضبط. ممكن نسخة كمان نضيفة بعد إلغاء كل هذه التتبعات which is يعني can be done ضغطة زر. I find this amazing. بعدين ما ننسى الفيس تو فيس meetings، لكنها مو دائما ممكنة، أو أحيانا تتطلب وقت أطول. وكذلك الاتصال العادي، بعض الناس ما ينفع معهم إلا الاتصال. آخر برامج الاتصال راح أتكلم عن برنامج أو موقع يقدم خدمة تنظيم وقت لمجموعة من الأشخاص، حد أدنى 3 أشخاص. فبدل ما أرسل calendar invite لكل الأشخاص، نحتاج نعرف potential days المتوفرة لدى كل شخص، وبالتالي كل شخص يحط الأيام اللي هو متوفر فيها، ولما يتفق هذول 3 أشخاص بيوم معين يصير هذا يوم meeting. Right, moving on to تطبيقات متعلقة بالقراءة وأخذ النوتس وتنظيم المراجع أو المقالات. أولى هذه التطبيقات اللي اسمها Evernote، غني عن التعريف تطبيق كتابة المذكرات. ولو من البداية تعودت على أخذ نوت أو يعني عمل تلخيص لكل مقالة مفيدة، راح تنمي هذه المهارة عندك من بدري. check it out. تطبيق ثاني، التطبيقين الاثنين القادمة اللي هي الإند نوت والمندلي، تعتبر برامج تنظيم مراجع ولها استخدامات ثانية. يعني الإند نوت والمندلي كلهم، الإند نوت غير مجاني، لكن الجامعة ممكن توفر لك. تقدر تعمل citation وقائمة بالمراجع بكل سهولة باستخدام هذه البرامج. حتى بعضها مثل الإند نوت تقدر تحدد الفورماتينج، مثلا APA ستايل ولا هارفارد ستايل، وبضغطة زر يغير لك إياه في كل الدوكيمنت. ففعلا يعني هذه التطبيقات facilitate حياة كل ريسيرشر. بس أنا لي استخدامات أكثر من كذا. بدل ما أستخدم تطبيقات ثانية مثل الإنفايفو أو أي برامج ثانية لتنظيم مقالاتي، بعض الناس تسوي أكسل شيت وتعمل تنظيم للمقالات وفولدرات وتقسيمات. أنا أستخدم الإند نوت في حد ذاته، ممكن أوريكم بعدين. أسوي فولدرات لكل section ولا chapter وأجمع فيه المقالات الخاص، وبالتالي صار منظم ويكتب لي citation، وفي نفس الوقت أقدر أعلق، أسوي highlight في نفس PDF file. features كثيرة في هذا التطبيق. آخر تطبيق راح أتكلم عنه هو Kindle by Amazon. Yes, so if you have the actual Kindle device أو Kindle app زي ما أنا أسوي، it's quite amazing، لأنه فيه كتب كثير تتكلم عن مرحلة الدكتوراة، why not. alright، ننتقل لبرامج الإحصاء. وبقول نقطة، برامج الإحصاء استخدامها straightforward. أصلاً الشروحات موجودة في اليوتيوب بكثرة، لكن أنا أشوف الصعوبة في اختيار الاختبار المناسب والصحيح لبياناتك. وليش اخترت هذا الاختبار؟ لأنه في الأخير you have to justify your choices. أولى هذه البرامج هو GraphPad Prism. أنا أحس هذا البرنامج يعني user friendly، وصفحات الهيلب حقتهم
فعلا مفيدة ويشرحون فيها، يعني أنا أعتبرها مثل الكتاب للأمانة. البرنامج الثاني يعني نار على علم، اللي هو SPSS. ممكن تستخدم أحدهم أو كلهم. وفي برامج إحصاء ثانية، لكن أنا شخصياً تعاملت مع هذول بس. Familiar but not familiar. Excel and Word again. أول شيء Excel sheets. خلونا نعترف بأن مو بشهرة الباوربوينت والوورد، يعني يمكن كلنا استخدمنا هذول البرنامجين، بس الإكسل maybe not everyone, right? So الإكسل شيت يعني برنامج شيت رائع، هذا فضلاً عن إمكانيته في عمل simple calculations والfunctions. يعني أنا أعتبره أساسي، واللي ما كان يعرف يستخدم إكسل please take some time وتعلم basics حقة الإكسل. أما بالنسبة للوورد، وأنا هنا كاتبة وورد tips لأنه ما أبي أتكلم عن استخدامات الوورد المعتادة. في tips للوورد سهل وتختصر عليك وقت، مثل عمل table of contents، مثل استخدام الستايلات. I'm not sure if everyone is familiar with those, so if you're not familiar هذه بتكون tips حلوة للوورد. فهذا كان للعلم والإحاطة. Again, this is an overview of the useful softwares. أخيراً إذا كنت دائماً تقلق بخصوص الريفرنس حق الصور المستخدمة سواء في presentation أو في كتابة ورقة للنشر، لأنه كل شيء لازم تذكر مصدره، فأحياناً أفضل الحل أنك ترسم your own من البرامج المجانية. Joe.io هذه الصفحة Joe.io. بايورندر أنا أشوفها يعني يفيد خاصة طلبة المختبرات والأحياء الدقيقة، لأنه في أشكال مناسبة جدا يعمل هذه الرسومات. وكبرامج بديلة للأدوبي فوتوشوب وإلستريتور عندنا أنكيسكيب وجيمب. أخيرا وليس آخرا أتكلم عن منصات networking، وأدين تعتبر نوع من أنواع التواصل بين العلماء والريسيرشرز، مثل ResearchGate منصة أوروبية، وعلى فكرة يجاوبون على أسئلة سواء في الإحصاء أو أي شيء متعلق بالبحث. وعلى نفس النمط Yammer من مايكروسوفت. وأخيرا Slack، لكن للأمانة ما جربتها شخصيا، لكن تبدو لي منصة مرة friendly وتستحق التجربة. أخيراً if you wanna reach out، هذا حساب تويتر واللي واضح في الاهتمام بالريسيرش. في النهاية أتمنى أنكم استفدتوا ولو قليلاً من هذه البرامج، جربوها. stay tuned إن شاء الله، ناوية أكمل حلقات في مواضيع مختلفة أو حتى في موضوع تفصيلي عن أحد هذه البرامج. شكراً لكم ومع